Hi، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ صراحة توحشت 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 انني نلوح شي فيديو في اليوتيوب، توحشت الناس ديال اليوتيوب. بالمناسبة ما تنساوش تابوناو، ونحاول انني نتونجاجا نلوح ديما des vlogs، des vidéos. مهم انا ديما active في الانستغرام surtout، غادي ندير لكم ال compte ديالي هو. وبغيت نقول لكم رمضان كريم، دخل عليكم بالصحة والسلامه. هاي كملات في déjà سيمانه. غادي نبارطاجي معكم شنو شريت. غادي ندير فيديو يعني باش ما يكونش ممل، ندير فيديو قصير وغادي نبارطاجي في d'autres vidéos وحدين اخرين شنو شريت لرمضان. صراحة هاد الشهر ديال normalement خاصو يكون شهر ديال انك تكونيكتا مع راسك، تعرف راسك، تسعى القرب ديالك الله اكثر. ولكن حنا كمغاربه bien sûr عندنا واحد التقاليد اللي هما تنعيشوا معاهم، هذوك التقاليد يعني داخلين في الحياة ديالنا، فضروري ما كنشريو، ضروري الدراري الصغار. انا بعدا شخصيا اقسم بالله العلي العظيم ضروري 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 خصني نتكسى. شي لما تكسيت رمضان كامل ما كنتكسى، لما تكسيتش كنحس براسي بحال ما عاد شنو نساوني وخاص ماما تشري ليا. المهم هادشي انايا ولفتو، ولات عادة عندي، واخا ما عاد شنو نوصل ماما ضروري خاصها تشري ليا. الا ما شراتش ليا واخا غير شي حاجة هاتوانك. المهم راه تفكراتني واللي عندهم ميمتو الله يخليها ليه يا ربي، يطول ليه في عمرها والله يسمح لنا منهم، واللي مات ليه الله يغفر ليها. فاول حاجة غادي نبدا، صراحة اكتشفت واحد الحاجة زوينة، هذيك العبايات مفتوحين صراحة خطيرين، كيجيو pratiques. تلبسهم مع الروميت، مع شي قفيطين بحال هكا، يبقى يبين العقاد والسفيفه وداك الشيء العمل المتيول، صراحة كيجيو زوينين. وبالمناسبة الناس اللي تيقولوا الكيمونو قفطان محلول، اي حاجة فيها السفيفه فهي كتسمى قفطان. ما فهمتش انا كلشي كيمونو كيمونو، واش عمركم شفتوا الكيمونو كيفاش داير؟ تتوسخوا الناس الثقافة ديالهم. والكيمونو لا علاقة له بما يروج عندنا حنايا. كيمونو حاجة، عباية حاجة، شا ما يقولوا غير عباية، ما يقولوش كيمونو. ما فهمتش هاد المصطلحات ملي كيجيبوهم. الله يهديكم الله يهديكم. كيف ما انا شخصيا ما تيعجبنيش اللي يقول لي القفطان فيه السفيفه وسيدي داكشي. هو c'est vrai ديما كان عندنا قفطان محلول تيرجعوا الكيمونو. علاش هما يا الجابون تيديروا في الكيمونو السفيفه؟ الدولة الوحيدة اللي عندها السفيفه هي المغرب. المهم غنوريكم الزاز ديالي كيفاش جاكم، وقولوا لي كيفاش جاكم، قولوا لي. غنوريكم هادي غزاله غزاله غزاله. شوفوا ال détails اللي فيها غزاله تبارك الله، صلات على النبي. لابسها انا مع الجين، شفتوا لابسها مع الجين كيفاش كتجي غزاله، وتلبس بزاف les tailles هادي بحال تنبيع لكم. Mais c'est vrai شفتوها كيفاش غزاله انيقه الصراحة. هاد اللبس مستور والله الا فيه واحد الاناقة غزاله ما يمكنش، ولكن راه القالب غالب ما تنساوش. نوريكم الحوايج الاخرين صراحة كلهم لصقتهم مع هاد العباية هادي. هادو غزالين الصراحة، هادو لبسهم نيت مع ديك العباية، شتو حيت مفتوحة من هنايا، هما اصلا ديال المخور هادوك العبايات باش تيبقى يبان هاد ال détail هنايا. شوفوا الزاز اللي كيجي مع ماليه. غنوريكم المخور الثاني والثالث. هذا غزال، شي هذا غزال ديال بصح نيت. شوفوا ال détail اللي فيه ديال النخوه، هذا غزال. وصراحة هادشي زوين، ولكن لا يعلى على القفطان المغربي ديالنا. هانتوما شوفوا لي الزاز، شوفوا لي الزاز، تشوفوني شوفوا لي الزاز والاناقه وداكشي كيجي مع مالي. انا نوريكم الثالث زوين nude. هذا الصراحة في خبركم اننا تلبس هادشي تبقى نتسرى به في الدار. فغادي جايه واحد جوج. نعم سيدي، نعم سيدي فلان. المهم انا تيعجبني نضحك الصراحه، نموت على الضحك والتكركير. باش ما نطولش عليكم الفيديو، اما لا ما نوري لكم كنت نطيح. هذا ديال الصراحة تلبسو تحت من العباية، شي خريجة شي قهيوه ولا شي حاجه. هذا غزال الصراحه، واعرين واعرين، لا واعرين صراحه، زوينين. نلبس نوريه لكم بالعبايه اللي وريتها لكم في الاول. العباية تبارك الله خطيرة والله الا غزاله. نوريكم علاش مفتوحة من هنايا وعلاش عجباتني هاد الفتحة هادي بالضبط، باش تشوفوا وتفهموا اشنو شرحت لكم في الاول. هانتوما شوفوا بيا هنا تيبقى تيبان ال détail ديالكم، شفتوه؟ الصراحة كنعرف نختار، كنعرف نختار. هانتوما شوفوا ليا، شفتوا داكشي مستور زوين. انيق انيق. وسيدنا الفيديو ديال اليوم كمل، ان شاء الله غندير لكم فيديو واحد اخر بالكماله ديال هذاك الشيء اللي شريت. قولوا لي اين وحده جاتني زوينة، اين وحده جاتني بومبا كاع، شنو وحده اللي جاتني غزاله فيهم، قولوها لي في les commentaires. وما تنساو تابوناو وكملوا الفيديو حتى الاخر، وتنبغيكم الكبيدات ديالي.